بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 25 الألف اللينة. تعريفها أي تعريف الألف اللينة هي الألف الساكنة المفتوح ما قبلها. الألف اللينة هي الألف الساكنة المفتوح ما قبلها. تكون هذه الألف ساكنة، وما قبل الألف الساكنة يكون مفتوحا. ملاحظة: تكون الألف الساكنة في الأفعال والأسماء والحروف. مثال الفعل كوى، ومثال الاسم الندى، ومثال الحرف حتى. فهذه الألف اللينة هي تأتي في الأفعال والأسماء والحروف. تقع الألف اللينة في وسط الكلام في وسط الكلمة، نحو كتاب. أو هذه الألف التي كتبت بلون أحمر هذه ألف لينة وهي ساكنة طبعا، وقبل الألف اللينة الكلمة مفتوحة. الحرف الذي قبله هو مفتوح. مثلا كتاب، قال، مولاي. طيب، تقع الألف اللينة في آخر الكلمة، نحو دعا وعصى ونهى وفتى. جيد، كما ترون في هذه الأمثلة. فإذا تكتب الألف اللينة في آخر الفعل حسب عدد حروفه، فالفعل إما ثلاثي وإما فوق الثلاثي، يعني أكثر من ثلاثي. جيد، نحو رمى ودعا استولى استحيا. تكتب الألف اللينة إما طويلة ممدودة وإما ألفا مقصورة كما هو أعلاه. نحن رأينا هنا يعني في دعا كتبت بالألف الممدودة، وفي رمى واستولى كتبت بالألف المقصورة. كيف نميز بين الألف المقصورة والممدودة؟ تعرف الألف بإحدى الطرق التالية. تعرف الألف اللينة في آخر الفعل الثلاثي من مصدره، حيث تكون الألف فيه منقلبة عن واو أو ياء، نحو سما سموا، غزا غزوا، سعى سعيا، رمى رميا. في الفعل الثلاثي الألف اللينة التي تكون في آخره نعرفها من مصدر ذلك الفعل. مثلا سما، هذا فعل ثلاثي وفي آخره ألف لينة. الآن نريد أن نعرف أن هذه الألف اللينة أهي ممدودة أم مقصورة، فنعرفها عن مصدر هذا الفعل. فمثلا مصدره سموا، سمو، فعرفنا أن الألف هنا منقلبة عن واو. في غزا غزوا، هنا أيضا عرفنا أن الألف هذه منقلبة عن واو. وسعى سعيا ورمى رميا، هنا من مصادرهما عرفنا أن الألف التي في آخر هذه الأفعال هي منقلبة عن واو، عن ياء عفوا. تعرف الألف اللينة في آخر الفعل الثلاثي بإسناده إلى ضمائر الرفع المتحركة. ما هي ضمائر الرفع المتحركة؟
تاء الفاعل، نون النسوة، ناء الدالة على الجماعة، ألف الاثنين، وواو الجماعة، وياء المؤنثة المخاطبة. كل هذه الضمائر ضمائر الرفع، وهذه الضمائر متحركة. فإذا اتصل الفعل بأحد هذه الضمائر وهو منتهٍ بألف لينة، فإذا انقلبت هذه الألف واوا علم أن أصلها الواو. أما إذا انقلبت هذه الألف ياء علم أن أصلها الياء. نحو سما، سموت، سمونا. سما هذا فعل ماضي، وفي آخر هذه الكلمة ألف لينة. جيد. الآن عندما أسندنا هذا الفعل إلى الضمير المتحرك، مثلا قلنا سموت، سمونا، سموت. جيد. عرفنا أن أصلها واو. ورمى، رميت، رمينا. هنا عرفنا أن أصل هذه الألف ياء. تعرف الألف اللينة في آخر الفعل الثلاثي بتحويل الماضي منه إلى المضارع. نحو سما يسمو، رمى يرمي. جيد. نعرف عندما نحول الماضي منه إلى المضارع فنعرف أن هذا في الأصل واو أم ياء. رسمها في آخر الفعل الثلاثي: تكتب الألف اللينة في آخر الفعل الثلاثي ممدودة إذا كان أصلها واوا، نحو كسى. تكتب الألف اللينة في آخر الفعل الثلاثي مقصورة إذا كان أصلها ياء، نحو كوى. رسمها في آخر الفعل فوق الثلاثي: تكتب الألف اللينة في آخر الفعل فوق الثلاثي ألفا مقصورة إذا لم تسبق بياء. إذا ما جاءت قبلها ياء فتكتب بألف مقصورة، نحو اكتفى، استولى. وتكتب الألف اللينة في آخر الفعل فوق الثلاثي ألفا ممدودة إذا سبقت الألف اللينة بياء. قبل الألف اللينة جاءت ياء فنكتب هذا الفعل فوق الثلاثي، نكتب الألف اللينة في آخره بالألف الممدودة، نحو استحيا، يحيى. رسمها في آخر الاسم الثلاثي، هذا كان فعل، والآن يتحدث عن اسم الثلاثي. الاسم الثلاثي في آخره إذا جاءت هذه الألف اللينة هل نكتبها بالألف الممدودة أم بالألف المقصورة؟ فتكتب الألف اللينة في آخر الاسم الثلاثي ممدودة إذا كان أصلها واوا، نحو عصا وعصوان. إذا كان الاسم في الأصل واوا فنكتبها بالألف الممدودة، مثلا عصا، لأنه في الكلمة في الحقيقة يعني بالواو عصوان. تكتب الألف اللينة في آخر الاسم الثلاثي مقصورة إذا كان أصلها ياء، نحو هوى، هويان. فائدة: تعرف أصل الألف اللينة في آخر الاسم الثلاثي بتثنيته، نحو عصا وعصوان، ورحى ورحوان. تعرف أصل الألف اللينة في آخر الاسم الثلاثي بجمعه، جمع مؤنث سالم، نحو عصا، عصوات، عصوات عفوا، ورحى ورحيات. تعرف أصل الألف اللينة في آخر الاسم الثلاثي الجمع برده إلى المفرد، نحو الذرى. هذه نحن نحوله إلى المفرد فنقول الذروة. والقرى جمع قرية، فعرفنا أن الذرى هذه بالواو كانت، لذلك كتبت بالألف الممدودة.
أما قرى فكانت في الحقيقة بالياء، فلذلك كتبت بالألف المقصورة. رسمها في آخر الاسم فوق الثلاثي. تكتب الألف اللينة في آخر الاسم فوق الثلاثي مقصورة دائما، إلا إذا كان قبلها ياء فتكتب ممدودة، نحو مستشفى ومقهى. أما إذا كانت ما قبل الألف اللينة ياء فتكتب ممدودة، مثلا دنيا وخطايا. فإذا كل اسم ثلاثي مضموم الأول أو مكسور الأول ترسم الألف اللينة ياء، ويجوز أن ترسم ألفا، نحو ذرى وذرى، خطى، ذرى وذرى. يعني تكتب، يمكنك أن تكتبها بالألف اللينة ياء أو بالألف، يعني تكتب ألفا، يعني الألف الممدودة والمقصورة يمكن كلتيهما. خطى تكتب هكذا، وخطى بالألف الممدودة أيضا يمكن. رضا ورضا. إذا كان الاسم أو الفعل ثلاثيا وكان أوله همزة أو وسطه همزة رسمت الألف ياء، نحو أذى، رأى. إذا جاءت في أول الكلمة همزة أو كانت في وسط الكلمة همزة فتكتب، وكان الاسم أو الفعل ثلاثيا فهذه ترسم الألف بالياء، نحو أذى، رأى. وإذا كان وسطه واوا أو أوله واوا رسمت الألف ياء، نحو طوى، وعى، وغى. جيد، بارك الله فيكم. أما الدرس 26 تدريبات. اكتب الكلمات التالية كتابة صحيحة. جيد. فتى هل تكتب بالألف الممدودة أم بالألف المقصورة؟ هذه الألف اللينة في الأخير إما تكتب ممدودة وإما تكتب مقصورة. رحى، النجوى، الوثقى، الندى. فمثل هذه الكلمات الأخرى تكتبونها كتابة صحيحة. ضع ألفا في أواخر الكلمات التالية مع بيان سبب كتابتها مقصورة أو ممدودة. كسرى، جفا، أوى، أردى، قلى. فتضع في الأخير الألف وتكتب السبب كذلك، لماذا كتبت الألف مقصورة أو لماذا كتبت الألف ممدودة. بهذه الطريقة تكملون هذه الكلمات. ضع الألف المناسب، إما ألف هذا ألف ممدودة أو ألف مقصورة. ينبع نهر النيل من أوغندا. جيد. فتضع هنا إما الألف مقصورة أو ممدودة، أيهما صحيح حسب القواعد أن تضع. الإسلام دين الهدى، سهى الغافلون عن ذكر الله، يستدعى المتهم إلى المحكمة، العصا لمن عصى، مدينة أبها تكون أبها في الصيف، يحيا القلب ويطمئن بذكر الله. اكتب ماضي الأفعال المضارعة التالية: يجري، ينمو، يمشي، يسمو، يجلو، يكري. جيد. تكتبون أفعال مضارعة لهذه الأفعال المضارعة ماضي. اكتب اجمع الكلمات التالية جمع تكسير: دمية، ذروة، عروة، زاوية، خطوة. أفرد الكلمات التالية: أذيان، فتيان، ثريان، رضوان. جيد، بارك الله فيكم.